بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد في بلادي أصبح الفساد عادي، في بلادي ليس منهم من يبالي، في بلادي أصبح الفساد عادي، في بلادي ليس منهم من يبالي، ليس منهم من يبالي. العراق صار أسوأ البلاد، العراق بعدما عاث الفساد، العراق يكثر فيه الإلحاد، العراق فيه الشباب تباد، العراق من يضع فيه الحدود، العراق هل سيعود للأمجاد؟ في بلادي أصبح الفساد عادي، في بلادي ليس منهم من يبالي، ليس منهم من يبالي. العراق صار أسوأ البلاد، العراق بعدما عاث الفساد، العراق يكثر فيه الإلحاد، العراق فيه الشباب تباد، العراق من يضع فيه الحدود، العراق هل سيعود للأمجاد؟ العراق صار أسوأ البلاد، العراق بعدما عاث الفساد، العراق يكثر فيه الإلحاد، العراق فيه الشباب تباد، العراق من يضع فيه الحدود، العراق هل سيعود للأمجاد؟ في بلادي أصبح الفساد عادي، في بلادي ليس منهم من يبالي، ليس منهم من يبالي. الشباب يكفي قتلا للشباب، الشباب إنهم رمز البلاد، الشباب صامدين كالأوتاد، الشباب يدبوا رب العباد، الشباب أن يحطم الأصفاد، الشباب يتأمل الإسعاد، في بلاد ليس منهم من يبالي. انحراف غير عقول الشباب، انحراف من يطبق الكتاب، انحراف كالوباء لا يطاق، انجراف ضاع فيه كل شاب، انجراف بمهاول انقلاب. في بلادي أصبح الفساد عادي، في بلادي ليس منهم من يبالي، الإمام سوف يظهر لا محال، الإمام يبيد أهل الضلال، الإمام لا يساوم في القتال، الإمام عزم منذ الأزال، الإمام يعيد لنا الأمال، الإمام نهج حق ووصال، الإمام سوف يظهر لا محال، الإمام يبيد أهل الضلال، الإمام لا يساوم في القتال، عزم منذ الأزال، الإمام يعيد لنا الأمال، الإمام نهج حق ووصال، في بلادي أصبح الفساد عادي، في بلادي ليس منهم من يبالي، بالعدالة يكون حكم الإمام، بالعدالة لا يريد الخصام باعتدالة، سوف يفك القيود باعتدالة، ليس له الحدود باعتدالة. بالعدالة يكون حكم الإمام، بالعدالة لا يريد الخصام باعتدالة، ليس له الحدود باعتدالة، سوف يفك القيود والقيادة، لا تصلح لغيره القيادة، منصبة من الله، في بلادي. ليس منهم من يبالي، الأخلاق
إنها باتت تزول الأخلاق بعدما قاد العقول الضمير. قد انعدم الضمير الضمير نشكو لله القدير أن ينير دربنا بعد الهيار الأخلاق. إنها ضخ البشر إنها ضخ البشر الأخلاق إنها باتت تزول الأخلاق بعدما قاد العقول والضمير. قد انعدم الضمير هالضمير نشكو لله القدير أن ينير دربنا بعد انهيار الأخلاق. إنها ضخ البشر إنها ضخ البشر في بلادي فساد عادي في بلادي ليس منهم من يبالي ليس منهم من يبالي الأخلاق. إنها باتت تزول الأخلاق بعدما قاد العقول والضمير. قد انعدم الضمير الضمير نشكو لله القدير أن ينير دربنا بعد انهيار الأخلاق. إنها ضخ البشر إنها ضخ البشر في بلادي. لخادمكم وهيمن الطائي.